السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. واش راكم بنات؟ اخباركم؟ ان شاء الله تكونوا في صحة جيدة يا رب. Bon، انا مع التحضيرات تاع رمضان. اليوم جيتكم بوصفة جديدة من التحضيرات. هذه اول صباح خرجت، كانوا خاصين شوية حوايج، رحت جبتهم. هنايا نبداو في الوصفة تاعنا اللي هي زوج كيسان كاوكاو محمصين ورحيتهم. دوكا كيما تحبوا ترحيهم رقاق طول، sinon تخليوهم هكا concassés، مش concassés. المهم يجيو مع مغرف زبدة ومغرف سكر ومغرف قرفة، ونلمو بالمزهر حتى وين تتلم هكا des boules. لهنا نجيو الغراء اللي حن باه نلصقو به الديول باش ما يتحلناش في المقله. نجيبو مغرف فرينه ونزيدو لها شوية مزهر حتى نجينا liquide كي la colle. هاي ليكم، هاو القوام تاعها. هنايا هام les boules هاني درتهم عشوائي، ما درتش يعني ما وزنتش. ولهنا الديول، هاو ليكم الديول، نقصوهم كيما راني نعت لكم انايا دركا. Normalement انا استعملت نص paquet. هذا الوصفة هذه زوج كيسان كاوكاو دارت لي 35 على ما اظن ولا 40 حبه. ثم ديرو وتخبيو في الفريجيدير، تبقى لمدة شهر normal، ما تفسدش وتبقى هكاك يابسة، قصدي مقرمشه مش يابسة. هنايا ما صورتلكمش كيف نخدم المثلثات، بانت لي الناس كامل تعرف ديرهم. هاي ليكم بعد ما لصقتهم بالغراء هذاك، مستحيل يتحلوا لكم. ومن بعد نقليوهم من لهنايا نقليوهم. انا هنايا زادوا لي شوية، فاتوا لي شوية في الطياب، طابولي في ال marron جينك شغل كنت باغيتهم صوفر. هنايا هم كي يتقلاو هنايا بعد ما يكونوا سخونين نكونوا وجدنا عسل يكون بارد، نحيوهم juste من المقله، نحطوهم direct في العسل اللي يكون بارد، هما سخونين والعسل بارد، ونخبيوهم هكا يبقاو لنا في الفريجيدار حتى الوقت اللي تحبوا تجبدوا normal، يبقاو هكا مقرمشين وهايلين. والتزيين كما اختياري، كما تحبوا تزينوا بالمكسرات. انا كان عندي جلجلان زينت بالجلجلان. وهاي ليكم، وان شاء الله يكون عجبكم الفيديو، وما تنسونيش ب j'aime واشتراك، وفي امان الله.